السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه يا حبايبي؟ الحمد لله والشكر لله يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. انا كده احنا فطرنا الحمد لله، يعني كده ايه من حبه كده من ساعتين، وقلنا نخش ايه نعمل الغدا عشان احنا فاطرين متاخرين يعني. قلت اعمل عشان الجماعه لما يجوا من بره يلاقوا الاكل خلص يعني. انا عندي هنا 2 كيلو لبن، كيلو بقري على كيلو جمسي، وطلعت 5 كوبايات رز او ستة كده، وغسلتهم ونضفتهم وغسلتهم حلو، وسيبتهم يتخمروا بتاع ايه ربع ساعة بس. رز الشكاير دي بحب يتخمر. حبيبة قلبي، انا حطيت يا قلب ام حماده، انا حطيت السمنة على الزبدة وسيحتهم، حطيتهم على الرز وقلبتهم تقليب حلو. وانا حاطه هنا كيس فانيليا وهنا كيس فانيليا، احنا بنحبها يعني، نحب نحط عليها فانيليا تبقى ريحتها حلوه وطعمه كده. فان شاء الله هقلبهم في صينيه، هتبقى الطاجن ده هيبقى دلق شويه، ودي هتبقى مسكره شويه. احنا بنحبها مسكره شويه يعني، الناس بيحبوها مسكره وناس بيحبوها ايه دلع شويه كده. اللبن اهوت انا شلت القشره من عليه، كنت غاليه من امبارح، سخنته وقلت ايه عشان احطه على الرز يبقى ساخن. وانا سخنت ميه في الكنكه الناحيه التانية عشان اكمل ايه اللبن، الرز اكمل اللبن مع الميه دي. القشره اللي طالعاها ان شاء الله ما يتحمر باذن الله ويطلع من الفرن كده ذهبي، هروح بقى احط عليه القشره دي وارجع تاني تحت الشغل ان شاء الله. كده قلبته. هذه الميه اللي مسخناها في الكنكه، حطيت هنا حبه وهنا حبه، دي بقيه اللبن ان شاء الله يا حبايبي. قلبتهم حلو بالسكر واحطهم في الفرن، حطيتهم في الفرن اهمت. الطاجن عمل دلق ريحه لبن يعني، فعمل دخانه. فان شاء الله باذن الله هخلص واحطهم في الفرن، واول ما يطلع كده هوريكم دلوقتي بعد ما حطينا القشطه كده اهو الشرب تحمير بسيط. بروح حاطه القشطه وارجع احطه تاني في الفرن، يبقى يتحمر يبقى حلو ان شاء الله باذن الله. طلع الحمد لله واستوى. ايه رايكم؟ رز معمر دي بقى يعني هو كده وشه مش طلع اللي هي الرجل اللي هي الخفيفه دي، هو طلع كده عشان دي بالسكر. فانا هقطعها اهيت وهوريكم في الطبق شكله ايه. شوفوا الحته عامله ازاي، والله رز يعني كده ايه بنبادر كده يعني مفلفل كده وجميل، والله الحبايه طالعه حلوه ازاي، مش معجن ولا حاجه. وبكده الحمد لله كده عملناه. جميل، عملته روعه بصراحه، حلو يعني. ودي بقى غدانا، وتفضلوا معانا ولا هنا ونشوف اللي هياكلوا. ومع السلامه، مش تنسوا اللايك والاشتراك. سلام يا حبايبي.